السلام عليكم. اليوم جيت نهضر لكم على لي سوبر اليمون. شنو هو ان سوبر اليمون؟ الوغ ان سوبر اليمون سا نيكزيست با، ما كاينش ان اليمون اللي الا خديناه غادي يقينا من الكونسير كما دابا ولينا كنسمعوا هادي اونتي كونسير ولا ايفا نوز اوغمونتي ليمونيتي اكسيتيرا. بزاف الناس دابا تياخذوا دي تروك بحال لاسبيريلين بحال بولين بحال جولي رويال وتعطيوها ميم لي زانفون pour augmenter leur immunité parce que c'est un super aliment اللي غادي يخلينا مزيانين. و malheureusement هاد الناس كياخذوا هاد لي زاليمون وعندهم ان مود دو في كي ني با سان. غير باش نقول لكم لاجونس ناسيونال دو سيكوريتي سانيتير دو لاليمونطاسيون كتحضر من اننا ناخذوا هاد لي زاليمون بواحد الصفه منتظمه، لان الكميه اللي اودلا دو هاد لا كونتيتي اللي خدينا ما كنعرفوش شحال لا كونتيتي اللي خصنا ناخذو باش تولي اودلا توكسيك. اون بليس هاد لي كومبليمون لا هاد لي زاليمون يقدروا يكونوا ملوثين، يعطيونا دي انفيكسيون، يقدروا يتسببوا لينا في دي الرجي كي سون غراف. الا بغينا نهضروا على دي سوبر اليمون اللي كنعتبرهم انا دي سوبر اليمون، نقدر نقول لكم اولا tout ce qui est lactofermenté. غتقول لي شنو هما هاد لي زاليمون لاكتوفيرمونتي؟ الوغ لي زاليمون لاكتوفيرمونتي هما اللي فيهم اللي شحال هادي بعدا كانوا كيديروا جدودنا حتى لي بارون ديالنا ما بقاوش كيديروهم. الزيتون محمض، اللحم بالمصيار، لي ليغوم لي مرقدين، الخبز بالخميره البلديه. مالوغوزمون الناس كيمشيو يشريو دي بروبيوتيك ودي بريبيوتيك من المهم لا فارماسي اي تو، الوغ كو عندنا دي بروبيوتيك اي بريبيوتيك كنقدروا نصايبوهم فاسيلمون بوحدنا ساهلين، ما كيحتاجوا حتى شي حاجه. الوغ ومن الفوق ما غاليش كيتقاموا علينا بوالو، وشي حاجه اللي ناتوريل بحال هاد لي زاليمون لاكتوفيرمونتي. مثلا باغ اكزومبل بحال نقدروا نديروا اي ليغوم من غير البوم دو تير، نقدروا اننا نديروه لاكتوفيرمونتي. شنو الميزه ديال هاد لي زاليمون؟ فوالا اللحم بالمصيار، السمن اوسي، فوالا السمن، الخميره البلديه، الخميره البلديه هاهي. يعني هادو بالنسبه ليا هادو الا بغينا نقولوا دي سوبر اليمون، بالنسبه ليا هادو هما لي سوبر اليمون. دي ليغوم لاكتوفيرمونتي، خبز بالخميره البلديه، هادو هما اللي نقدروا نطلقوا عليهم اسم سوبر اليمون. ما تبقى راه سي با دي سوبر اليمون. بوغ هاد لي زاليمون لاكتوفيرمونتي بزاف الناس سولوني كيفاش كنصايبهم. انا غنوريكم كيفاش كنصايبهم، سي تري فاسيل. من هنا كنشكر الاستاذ الحليمي لانه هو اللي علمنا كيفاش نصايبوهم، وتبارك الله فادنا بزاف د الحوايج، الله يجازيه بخير. الوغ بوغ هاد لي زاليمون لاكتوفيرمونتي كيما قلت لكم سون تري ريش بلي بروبيوتيك بروبيوتيك اي بريبيوتيك. يعني فاش كنبداو نتناولوهم بواحد الصفه منتظمه، هادوك تيقويو لينا ليمونيتي ديالنا، لانهم تيكيليبريو لينا لا فلور انتستينال ديالنا. حتى الخبز بالخميره البلديه كيدير لينا لو ميم افي. فاش كون لا الميكروبيوت ولا لا فلور انتستينال سو ريكيليبر، كاع لي فونكسيون ديال لو كور ديالنا كيتقادوا، ومنهم ليمونيتي كتطلع. يعني نقدروا نقولوا هادو هما لي سوبر اليمون اللي نقدر انايا نقول لكم دي سوبر اليمون. يعني لي ليغوم لاكتوفيرمونتي، الخبز بالخميره البلديه. نعاودوا نرجعوا لداك الشيء القديم اللي كانوا جدودنا كيديروا، باسكو احسن ريجيم اليمونتير هو لو ريجيم ميديتيرانيان اللي كان شحال هادي قبل ما يدخل ليه لي موديفيكاسيون. يعني كان كونسوميو ويل دوليف، الزيت البلديه، زيت الزيتون، بوكو د ليغوم، بوكو د فروي. ما كنكونسوميوش بزاف لي برودوي ليتيي، لي فياند، كنكونسوميو بزاف لي بواسون. هاد لو ريجيم هكا كيما كناخذوا بزاف لي سيريال، لي ليغومينوز، القطنيه و تو سكي فارين اي تو.
هاد لو ريجيم كيما كنا كنديروه شحال هادي وكيديروه جدودنا شحال هادي، هو لو ميور ريجيم اللي كيقي من الامراض اللي ولات هي اللي كتقتل، اللي ولات اول حاجه كتقتل في العالم هي هاد الامراض اللي كتسببها لينا لا موفيز اليمونطاسيون. لان لا موفيز اليمونطاسيون لا سيدونتاريتي كيعطيونا دي مالادي ميتابوليك، وهاد لي مالادي ميتابوليك هما صنفتهم المنظمه العالميه للصحه كاكثر حاجه كتقتل دابا في العالم. يعني دابا الناس ولاو كيموتوا بكثره الاكل الغير جيد، الوغ كو شحال هادي كنا الناس كيموتوا بالمجاعه. يعني باش نعاودوا نرجعوا ناكلوا مزيان خصنا نعاودوا نرجعوا لو ريجيم ميديتيرانيان كما كان كيديروه جدودنا، يعني خبز بالخميره البلديه، لي زاليمون لاكتو فيرمونتي، نقصوا من السكر. غتقول لي شحال راه كانوا جدودنا كيكونسوميو السكر، نخليو السكر الا بغينا نخليو السكر اللي كنعرفوا شحال كنزيدو، باسكو لو بروبليم ديال لو سكر راه سي با لو سكر اللي كنضيفو حنايا، لو بروبليم دو سكر سي لو سكر اللي كاين في لي برودوي اندستريال اللي كاين في الخبز. راه البورسونتاج الكبير ديال لو سكر اللي كناخذو راه جاي من لي برودوي اندستريال ولا من لو بان. يعني الا حيدنا لي برودوي اندستريال، الا حيدنا هاد لو بان ما نشريوش ونصايبوه في الدار، نقدروا اننا لو سكر اللي كنضيفو غنزيدوه ماشي مشكل، غير خليوه. ولكن باش نبقاو ناخذوا دي برودوي اندستريال، نبقاو ناخذوا لو بان كنشريو زائد لو سكر اللي كنضيفو، راه كنمشيو غير في التهلكه كما تيقولوا. يعني نرجعوا للموضوع ديال لي سوبر اليمون. كما قلت ما كاينش ان سوبر اليمون اللي كنشريوه اللي كيخلي ليمونيتي ديالنا طالعه، كاين توت اون اليمونطاسيون. ولا بغينا نصنفوا دي سوبر اليمون اللي مزيانين اللي غيعاودوا يحييو لينا لا فلور انتستينال ويقادوها لينا ويقادوا لنا الميكروبيوت ديالنا، سو سون لي زاليمون لاكتو فيرمونتي اللي وريتكم: السمان، الحامض مصيار، الزيتون مرقد، الخضره مرقده، الخبز بالخميره البلديه. هادو كاملين سو سون دي سوبر اليمون اللي نقدروا فاش نبداوهم راه نكونوا متاكدين ان لا فلور انتستينال غتقاد لينا. وفاش كتقاد لينا لا فلور انتستينال راه بالضروره غيتقادوا لنا الوظائف ديال الجسم ديالنا كاملين. بالنسبه لي زاليمون لاكتو فيرمونت كيفاش نديروهم؟ سي تري فاسيل. كناخذوا بوكال كنستيريليزيوه بالماء الطيب، كناخذوا لي ليغوم اللي بغينا، نقدروا نديروا كاع لي ليغوم في لو ميم بوكال ماشي مشكل. انا هنا خديت لي شوفلور كنغسلوهم مزيان وكنخليهم في الماء واحد اون ديميور، ابري كنسقطروهم كنعمرو بيان سور يدينا غيكونوا مغسولين، غادي ما نطكروش عليها. سي فريمون تري فاسيل. و هاد لي زاليمون لاكتو فيرمونتي كيفاش كيفاش كيوليو مفيدين. الوغ فاش كنسدو كندير واحد الميليو انايروبيك اللي كيخلي لينا البي اش كيهبط، وما كيخلي غير لي بكتيري لاكتيك هما اللي كيبانوا، وكتزاد القيمه الغذائيه ديال هاد لاليمون اللي كان مثلا هاد لي ليغوم انسي كو كيوليو ريش بلي بكتيري لاكتيك اللي هما دي بروبيوتيك ناتوريل. الوغ نقدروا كما قلت نديروا كاع لي ليغوم اللي بغينا. ابري فاش كنديروا لي ليغوم نقدروا نديروا كاع لي ليغوم من غير لي بوم دو تير. كنشدوا الماء عندنا لا ريغل سي 1 لتر فيه 30 غرام. الماء كيفاش خصو يكون واحد الماء دو سورس حي، يعني ماشي الماء ديال الغوبيني، سوا كنجيبوه من شي عين، سوا كنديروه في البله واحد 2 زور ولا حتى يولي حتى نبغيو نخدمو به. وكنديرو ملحه حيه، كنديروش الملحه العاديه. الوغ كناخذوا كما قلنا 30 غرام في 1 لتر. هنا عندي 1 دمي لتر غندير فيه 15 غرام. عبروها نتوما. انا راه ولا عندي الاباط كنحاولوا اننا نخلطو مزيان. لو بوكال كما قلت لي ستيريل، ونسمو باش بغينا. نقدروا نديرو الثومه، نقدروا نديرو الحامض. انا ما عنديش الحامض دابا، غندير واحد الطريف ديال الحامض مصير، وندير عريشات ديال الثومه غنزيدوها.
نحاولوا اننا اونطاسيو مزيان. نزيدوا هذاك الماء، نزيدوا واحد لاكوش ديال الزيت، huile d'olive bien sûr. On ferme très bien. Voilà. واش هاد العمليه صعيبه، كونوا متاكدين ان هاد les aliments lacto-fermentés vraiment c'est excellent pour votre santé. هنا غنديروا اون ايتيكيت اللي غنكتبوا فيها لا دات امتى صايبناه. ابري 3 سيمين نقدروا نكونسوميو، نقدروا نحتفظوا به حتى ل 12 موا. الا ما حليناش، الا حليناه غناكلوه في كلكو جور. فوالا صافي، وغادي نخليوه في واحد البلاصه اللي مظلمه 3 سيمين. غادي نشوفوا ابري راه الا عمرناه بزاف غادي يبقى يتخوى لينا شويه، ديكو خصنا ما نعمروش بزاف. وابري مره غنطلعوا عليه. الا حلينا ولقينا واحد لاكوش فيغت الفوق، عرفوا ان راه ما كانش لي ريغل ديجين مزيانين، ولا درتو ملحه الاخرى، ولا درتو المهم كاينه اون فوت كيلكو باغ، غتلوحو. غنحلو فاش غنلقاو ما فيه هذيك لاكوش فيغت، ما فيه لا ريحه لا والو، اون بو لو كونسومي. كما قلت نقدروا نستعملوا اي ليغوم، نقدروا نديروهم بوحدهم، نقدروا نخلطوهم، نقدروا نسموا باش ما بغينا. المهم شي حاجه اللي كي ناتوريل، قزبر، حبوب، حامض، زعتر، ثومه اللي بغيتو. هنا عندي هذا الخرشوف دايره فيه غير حامض، وكانت عندي الباربه دايره فيها الثومه ودايره فيها حتى هي الزعتر.